اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم فيديو جديد. في هذا الفيديو هذا اليوم غادي نهضروا على الجيار، يعني الصباغ شحال تيخدم في England، بحكم اننا كنجيروا الدويره اللي ساكنين فيها او الدار اللي ساكن فيها. كيف ما كتشوفوا هادو الحيوط هو جيرهم غير هذا الحيط كامل جيرو. هادشي كان عندنا في الباب من قبل، هادشي كامل هو جيرو. هذا دارو بالابيض كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندوزو للكاغيط. البيبان غيخرج هاد البيبان كامل، غيخرجوا من الجرده وغيولي يصاوبهم. طبعا هنا الثمن كيكون غالي الا عيطتي على شركة. هادو غنديريهم كاغيط. هذا ال material باش كيخدم ها الصبيغه. انا قلت له كنعاونك، كنعاونو يعني نجبد معاه الا كاين شي حاجة. هذا ال material باش كيخدم، يعني كتحاول تشوف شي واحد ماشي مع الشركة باش كيقدر يدير لك شي ثمن معقول، وتحاول انك تحضي معاه، يعني تحاول تحضي معاه. هذه الصاله هو صوبها، دار هاد الكاغيط هنايا كيف ما كتشوفوا. وصوب هاد الحيط كامل جيرو عاوتاني بالبيض، يعني ما كاينش شي لون اخر من غير الابيض. هاد الباب هادي هو بدا من هاد الجهة هادي وهو خلاه هاد الجهة يعني حتى يسالي. هادي هي دارها. وطبعا في الاخر غنقول لكم على الثمن. هذا الكاغيط اللي شرينا اللي غنديرو، يعني درنا هاد الكاغيط هذا في الصاله، يعني بغينا نبدلو شوية وجبنا هاد الكاغيط هذا هو اللي غيديرو هنا. ومني غيلصقو انا وياه ديك الساعة غنوريكم كيفاش جا، ومني غنوصلوا للخلاص ديالو. دابا خدمت تقريبا 4 ايام، يعني كلشي كيتحك كلشي كيحيد وكنعاودو من الاول. هذه الخدمة. خدمت في الكوزينة جيرة حتى هي بيضها. هذه الكوزينة يعني هاد الخدمة اللي دار كاملة غنشوفو شحال يديرها. هو قال لك انا غندير معاك ثمن مزيان، وديك الساعة حنا غنشوفو الثمن اللي غيقول. وطبعا المناسبة الجمعة، نشوفو وزارة الداخلية شنو طيبت لنا اليوم. الكسكس المغربي. اخرج هي جاية اخرج هي تجي تعطي لامك. يعني هادشي كامل هو دارو مزيان، خدمة نقية، يعني دار خدمة نقية. هذا السطل اللي كيخلط فيه ديك اللصقه ها هي. اذا ننتظر لنرى. هو مشى للكاردن كيهضر في التليفون، حنا غنتسناو تيجي. To be famous you know. هادي الخدمة كيفاش كيخدموها. هو بدا بهادي، انا غنشد معاه. بابا just film me, don't take it Elias, yeah? Or just leave it now. We can do it later, yeah? الاخوان، تكملا للفيديو اللي بدينا ديال الصباغ او الجير ان صح التعبير كما كنقولوا حنا في الدارجة ديالنا. يعني هذه الخدمة اللي دار صباغ، صاوب هادو بالكاغيط، دارهم بالكاغيط ها هما كيف ما كتشوفوا معايا. دوز هاد البيبان كيف ما كتشوفوا معايا، ها الكاغيط اللي صاوب، يعني كمل كلشي. دار لي واحد الكاغيط لداخل. هاد الكاغيط اللي درتو هنا في المكتب ديالي، يعني كيرمز يعني في المكتب اللي غنبقاو نصورو فيه قناة مغربي في بريطانيا. هذا الكاغيط اللي دار لي في المكتب ديالي، يعني نتوما كيف ما كتشوفوا يعني داكشي دارو واعر، جا مزيان. اذا غنمشيو نشوفو الصاله كيكملها. هذه الصاله كيفاش طلعت. هذه صوفه جديدة يلا خديناها، بدلنا الفراش من داكشي ديال المغربي ودينا خدينا هذه. كيفاش طلع الجير هنايا كيف ما كتشوفوا معايا. ها الامور يلا دابا كنقادو شوية، يعني يلا هذه تعطلات عاد جات، يعني دات واقيلا شي تقريبا شهر عاد جات. هذه مزيونه في واحد القضية، عندها واحد الخدمة، خدمة نقية. هذه خدينا من Costco، يعني عندها خدمة نقيه، عندها فين تشارجي التليفون. هذه هنايا ال prise فين كتشارجي التليفون، وعندها هاد اللعيبة هنا فين دير ال coffee، تجلس هنا دير قهوة ولا دير شي حاجة ديالك. انت كيف ما كتشوفوا معايا عندها هذه البلاصة تما مجر، لا بغيتي تخبع شوية ديال الفلوس، كنتي كتدخل شي شوية خصك تخبع. انا نوريكم واحد اللعيبة اخرى، ها الميزة ولا الخاصية اللي عند هاد الصوفه هادي، يعني كتجبد لا بغيتي ترتاح شي شوية، كتحس براسك بحال اللي كدير. يعني اخر ما كاين هنا داكشي ديال غراندايزر. انت تهرس شي حاجة، انت تهرس شي حاجة. وحلتنا تما. اذا ها كيفاش كتسرح، بغيتي تزيد تسرح كتزيد تسرح. يعني كاينه هادي، ها هي كاينه هاديك الجهة، وكاينه هاد الوسطانيه، هادو ثلاثة، يعني ثلاثة بهم هي كتقادر الامور. حنا خلينا في الجيار، يعني قلنا هادشي الخدمة اللي دار الجيار، هادو البيبان اللي صاوب، الصبيغه اللي دار. بالنسبة للثمن، الثمن طلب ليا 950 جنيه استرليني، يعني 950 جنيه استرليني، وكل جنيه استرليني كيسوى تقريبا 12 درهم، يعني تقريبا شي 1,200,000 فرانك، شي 1,150,000 فرانك ولا 1,100,000 فرانك، يعني على اقل تقدير. هذه دارها في 5 ايام، في 5 ايام هذه الخدمة اللي دار، يعني 5 ايام وما كانش كيخدم، ما كيعطيش الدق، يعني كيخدم وكيمشي وكيولي يجي عاوتاني يكمل الخدمة. دارها في 5 ايام، يعني في النهار كتقام عليه ب 2000 درهم في النهار باش كيخدم الجيار. الصباغ ولا الجيار هنا كيخدم ب 2000 درهم، هذا خاص، يعني هذا كتهضر معاه كتعرفو، كيجي عندك كيدير هاد الخدمة هادي، كيشبر هو cash in hand، ما كتعطيش، كتعطيه انت الكاش، يعني كيشبر فلوس كاش وكيدير لك هاد الخدمة هادي. بالنسبة للثمن قلت يعني تقريبا 2000 درهم في النهار باش كيخدم هاد الخدمة هادي، وكيشبرها كاش، يعني ما كيخلص عليها لا ضريبة لا VAT لا هم يحزنون. الا مشيتي للشركة، الشركة غتفرض عليك اكثر من هاد الثمن هذا. اذا الاخوان اللي كيتابعوا القناة ديال مغربي في بريطانيا، ضروري من الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، وطرح ديال التساؤلات اللي عندكم. اللي بغى يسول على شي حاجة ولا بغى شي حاجة مرحبا. اكثر من 10 سنين ديال التجربة هنا ولا العيش هنا في بريطانيا، يعني مجموعة ديال الامور اللي ممكن نتوما تستفسروا عليها. يعني اللي بغى يسول على شي حاجة مرحبا، بالنسبة لاي موضوع كيشغل البال ديالكم، سواء العمل، سواء السياحة، دراسة، سفر، مرحبا. الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. شكرا جزيلا للجميع.